رمضان على موزايك FM. رؤوف ماهر طيب ولا مش طيب؟ ما نعرفوش، من نعرفه انا رؤوف ماهر؟ ما نعرفوش، صدقني نقول لك ما نعرفوش، انا عمري ما قابلته مني ليه. كلمته في التليفون؟ اي طلبني وقتها على غنايه باش نصور معاه غنايه Donc تعرفه؟ اي قلت لك ما نعرفوش مني ليه، معناتها ما نعرفوش شخصيا. طلبك على غنايه وعدته باش تجي باش تصور معاه، لكن اخلفت الموعد نتاعك وما عادش تحب تهز عليه التليفون، اتهمك بانك منافقه وتلبس في ماسك. هي حب يعمل buzz لغنايته، امان هي قعدت غاديكا الغنايه ما عملت حتى شيء تو. حب يعمل شوية، ما قالوا حتى وعدته باش تجي ولات تضحك عليه العباد، حتى سمعت des journalistes يقولوا له جبت بايا باش تعمل ال buzz للغنايه، هو حب يخدم على روحه وسيبته. مرة جات فيا انا ما يسالش بركة، هاي خلي تتلنسى غنايتك تنجح وكا مش مشكل. علاش ما مشيتش تصور معاه؟ ما نمشيش نصور. علاش؟ الحمد لله ما مشيتش ضيق. لا الحمد لله ما مشيتش. علاش؟ انت خير من عصام جمعه، انت خير من كلاي بي بي جي، انت خير من خوله اللي مشيت. علاه المقارنة هذه؟ والله خاطر قلت انا علاه انت خير، معناتها انا كي نقول لك انا ما مشيتش تقول لي انت خير. اي كي تقول انا خيره تحب هكا انا خيره. باش تكمل معايا هكا راهو باش تفسد لي ال interview. هاني قلت لك انا خير، اش تحب؟ عطيتك ال buzz. انا خير توا نحبك بالبنط العريض. انا خير من كلاي شكون قال لك الدورة اللي تحطوها. ايوه هذيك انا خير من عصام ومن درشكون لا اغزروا عاودوا رايا، انا خير من عاودوا رايا. لا ما نعاودش انا ورا العباد. هما يعاودوا. كونها الجملة، كونها الجملة. لا لا ما نكونش والله. لا حاجة كبيرة. ماكش شجاعة، انت جبانه. هو قالت نوفيق وماسك انا شطبهم ونقول انت جبانه. بارك الله فيكم. الكلنا الكلنا. انا عمري ما نجم نقول لك هكا، ما نجمش نقول لك جبان هي علاش ما تقولهاش الجملة؟ ولا هو الكلام اللي يقول فيه منافق. تعرفني انت باش تقول عليا منافقه؟ تعرفني؟ ضحكت له قلت نشجع الشباب. اي قلت له نشجعك معناتها نجي نشطح في الكليب نتاعك يعجبكش؟ معناتها تجي تقول لي غنية نتاع باش نحاربوا بها العنصرية، تغني تتغازل ببنيه اسمها بيضة، البيضة محلاك والبيضة محلاك ودري شنو، تحبني انا بنيه صغيرة جاي ننقز معاك في كليب. وعدته باش تجي؟ هاي قلت له بعث لي الاغنية، وبعث له قلت له راني شنو هي الاغنية هذه؟ مش قلت لي معناها هكا وهكا معناتها عندها موضوع وموضوع. قال لي اي معناتها من بعد باش نوريو زعما اللي احنا نقصدوا السمرة وباش نحاربوا العنصرية وما شنو هي. هاك سمعتها الغناية، شنو هي علاقتها بالموضوع؟ غناية غزل. عجبك الكليب؟ والله ما شفته.